السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل مربع زخرفي جديد سهل جدا وبسيط لكن جميل في نفس الوقت. هنستخدم فيه مجموعة من الألوان، هنستخدم خيط صوف متوسط السمك، هما أكتر من نوع لكن كلهم سمك واحد مع إبرة رقم 3.5 ملم. أتمنى فضل الله يسأمر إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير، والبنات اللي لسه أول مرة يتابعوني دوسوا اشتراك، وكمان ما تنسوش تفعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم دايما مني كل الفيديوهات الجديدة. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البداية نبتدي باللون اللي هو الطوبي ده. أول حاجة بنبتدي نكونها هي مجموعة من السلاسل بيكونوا 8 سلسلة. هجيب الخيط بسيب منه مسافة وهلف الخيط حلقة على الهواء بالشكل ده. داخل الحلقة بدخل ألف الخيط وأخرج. طرف الخيط بشده بقفل عقدة البداية. بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف الخيط وأخرج منها. بسم الله كده 1 2 3 4 5 6 7 8. هسيب السبعة اللي في الاخر وهاجي الاول واحدة فيهم وهدخل في الحلقة الامامية، اسحب الخيط واخرج منها ومن الحلقة الموجودة عندي على الابرة هبتدي ارتفع 4 سلسلة، وهي بتكون ارتفاع العمود ب2 لفة، وبنبتدي نشتغل بالعمود ب2 لفة. 1 2 3 عفوا 4. وهعتبر ان ده اول عمود ب2 لفة معايا، وهشتغل بعد منه كمان 5 عمود ب2 لفة. طيب ازاي بنشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الابرة حلقة بلف 1 2. احنا طبعا لفينا لفتين جاية من اسم العمود اللي هو ايه مطلوب مني في الباترون. بقى معايا 3 حلقات. هنزل من تحت السلاسل الف الخيط واخرج. معايا كده على الابرة 4 حلقات. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 3. هلف الخيط واخرج من حلقتين اتبقوا 2. هلف الخيط واخرج من حلقتين. طيب احنا كده اشتغلنا عمود وده رقم 2. المفروض ان المجموعة الاولى او كل المجموعات الاربعة عندي بيكونوا كل واحدة فيهم مكونة من 6 عمود ب2 لفة. كده 1 2 3 4 5 رقم 6 والاخير في المجموعة الاولى. هرجع اخد 3 سلسلة 1 2 3 وارجع تاني اكون 6 عمود ب2 لفة. كده 1 2 3 4 5 6. 1 2 3 4 5 6. هرجع اخد 3 سلسلة 1 2 3 وارجع تاني اكون 6 عمود ب2 لفة. 3 سلسلة 6 عمود ب2 لفة 3 سلسلة وهرجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر معانا. بعد ما اخدنا 3 سلسلة هروح لرابع سلسلة ارتفاع 1 2 3 رقم 4 بدخل فيها وبعمل غرزة منزلق. من نفس المكان اللي احنا واقفين عنده برتفع 5 سلسلة 1 2 3 4 5 وببتدي اشتغل على الاعمدة اللي جاية كلها غرزة عمود ب2 لفة، بس بشتغلهم في حلقة واحدة بس من فوق، يعني كأني بشتغل غرزة كلاستر. يعني بخلي اخر حلقة موجودة عندي على العمود على الابرة. هلف 1 2 هدخل الفراغ رقم 2 لان احنا اشتغلنا السلاسل فوق الفراغ رقم 1. اسحب الخيط واخرج. هلف الخيط واخرج من حلقتين. ارجع الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي اخر حلقة موجودة على الابرة. تاني بكرر العمود اللي بعده، نخرج من حلقتين نلف ونخرج من حلقتين مرتين يا بنات، بنلف الخيط ونخرج من حلقتين، والحلقة الأخيرة بخليها. يبقى كده عندي العمود الأول التاني التالت. في المجموعة الأولى ما بيكونش عندي حلقة أساسية موجودة عندي على الإبرة لأني برتفع من فوق أول عمود، لكن في كل المجموعات اللي جاية بيكون عندي حلقة أساسية بالإضافة ل6 حلقات بتوع ال6 أعمدة اللي بيكونوا بعدي. يبقى كده عندي 1 2 من الأعمدة اللي تحت، 3 4
5. زي ما اتفقنا مع بعض في المجموعات اللي جاية هيكون عندي 6 حلقات بالإضافة للحلقة الأساسية. هنا بقى عندي 6 حلقات ومش يعني ناقصين حلقة ليه عشان احنا ارتفعنا فوق العمود الأول. معايا 6 حلقات هلف الخيط واخرج منهم كلهم مرة واحدة وهقفلهم بسلسلة من فوق، وبعد منهم باخد كمان 5 سلسلة، 1 2 3 4 5 سلسلة. هيقابلني 3 سلاسل الزاوية تحت، بسيب أول واحدة وبروح لتاني واحدة بشغل فوقيها غرزة منزلقة، ادخل فيها واسحب الخيط منها ومن الحلقة اللي عندي على الابرة. من نفس المكان اللي انا واقفة عنده هرتفع 1 2 3 4 5، وهكرر اللي عملناه مع الاعمدة اللي فاتت، اني بشتغل بقى ال6 اعمدة المرة دي. بصوا انا معايا حلقة اساسية ولسه هشتغل 6 اعمدة ب2 لفة على 6 اعمدة لغاية الحلقة الاخيرة بسيبها عندي على الابرة. هلف 1 2 بدخل فراغي، اسحب الخيط واخرج، الف الخيط واخرج من حلقتين، الف الخيط واخرج من حلقتين واخلي الاخيره. يبقى كده ده اول حلقه من الاعمده ال6 والحلقه الاساسيه. يعني في النهايه هيكون عندي على الابره 7 حلقات. ده بيكون بالنسبه لكل المجموعات الباقيه عندي على المربع. كده 1 2 3 4 5 6. كده بيكون عندنا كام حلقة؟ 1 الأساسية، 2 3 4 5 6 7. هلف الخيط واخرج منهم كلهم ونقفلهم بسلسلة، وبعد منهم باخد كام يا بنات؟ 5 سلسلة، 1 2 3 4 5، واروح للسلسلة اللي في المنتصف الزاوية وبعمل غرزة منزلقة. طيب في بنات منكم هيسألوني طيب انتي في بداية السطر ما ارتفعتيش ليه من عند السلاسل؟ احنا كده كده ارتفعنا من المكان ده، لاني انا كده مش محتاجة ان انا ارجع للجهة دي عشان ارتفع ارتفاعي وابتدي السطر الجديد. فابتدينا يعني احنا عملنا ايه، تجاوزنا القاعدة شوية وارتفعنا من فوق اول عمود مباشرة. بكمل بنفس الطريقة، برتفع 5 سلسلة من نفس المكان اللي انا فيه، واكمل غرزة كلاستر او ال6 اعمدة دول مع بعض ب2 لفة، وبعد كده بقفلهم بسلسلة من فوق وباخد 5 سلسلة بعدهم، وفي النص هنا في منتصف الزاوية بعمل غرزة منزلقة، وهكذا حتى نصل الى نهاية الراوند. في تاني سلسلة من الزاوية الاخيرة بقفل بغرزة منزلقة. هكمل لغاية ما اوصل للمكان ده وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني في نهاية السطر، قفلنا المنزلقة في تاني سلسلة، طبعا تاني سلسلة من اللي ارتفعنا بيهم في الزاوية اللي تحت. في المرحلة دي خلاص بسحب الخيط من الإبرة وبشد 10 سنتي وببتدي أقص. هبتدي نوصل للخيط اللون الجديد. فين بقى يا بنات؟ بلف الخيط حلقة على الهوا بالشكل ده، وبدخل فوق أي زاوية من الزوايا، بس الزوايا اللي هي فين بقى يا بنات؟ اللي هي كانت غرزة الكلاستر فوق غرزة الكلاستر. فاكرين السلسلة اللي فوق غرزة الكلاستر اللي احنا كنا بنقفل بيها؟ هي دي اللي هدخل فيها. هلف الخيط طبعا واخرج من الحلقة دي اللي احنا كنا عاملينها على الهوا، واسحب الحلقة بعد ما قفلتها عقدة بداية من تحت المكان ده. من المكان ده بس انا هرتفع سلسلة، هي مش مجرد ارتفاع ولا حاجة، لكن عشان اقفل المكان دوت وابقى ايه شغلي متأمن كويس. قبل ما ابتدي اي شغل بسيب 10 سنتي من الخيط. ما تعملوه ازاي يعني، انا مجرد بس عشان بشرح فسبت مسافة صغيرة. انتوا في بداية الشغل بتسيبوا 10 سنتي، وفي نهاية الشغل كمان بتسيبوا 10 سنتي عشان تقدروا بعد كده بإبرة التنظيف تنضفوا الخيوط دي تحت الغرز اللي معانا. شايفين المكان اللي كنت بقفل فيه تحت بغرزة منزلقة؟ في المكان دوت هروح اشتغل 3 عمود ب2 لفة كده، 1 وبشتغلهم للاخر، 2 3 بعد ما اشتغلت 3 هاخد سلسلة واحدة وهشتغل كمان 3 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، كل ده في نفس الفراغ. 2 3 بعد كده هاخد سلسلتين، 1 2 وكمان هشتغل 3 عمود ب2 لفة، سلسلة 3 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ.
كده 3 سلسلة، 3 سلسلتين، 3 سلسلة، ونروح نعمل اخر 3. وطبعا عارفة ان الفراغ بيكون ضيق جدا، بس ايه، الباترون عندنا بيشتغل في المكان ده، فواحدة واحدة معلش. 1 2 3. زي ما احنا شايفين بيكون الشكل معانا كده. هنروح فين دلوقتي بقى يا بنات؟ شايفين فوق غرزة الكلاستر اللي تحت، فوق السلسلة اللي كنا بنقفل بيها ال6 اعمدة اللي تحت، بدخل وبعمل غرزة منزلقة. هرجع تاني من نفس المكان اللي انا فيه، ما برتفعش اي سلاسل، بلف الخيط مرتين على طول، واروح بقى فوق غرزة المنزلقة دي، فوق الفراغ ده بشتغل زي ما اشتغلت هنا بالظبط. 3 عمود ب2 لفة، سلسلة، 3 عمود ب2 لفة، سلسلتين، 3 عمود ب2 لفة، سلسلة، 3 عمود ب2 لفة، واروح فوق الغرزة طبعا اللي هي السلسلة اللي فوق ال6 عمود دول اللي مع بعض، بقفل بغرزة منزلق. هكمل بقى كل الفراغات اللي عندي بنفس الطريقة وارجع لكم نكمل مع بعض. رجعت لكم تاني وكده خلص السطر معانا. في نهاية السطر في نفس المكان اللي شبكت فيه الخيط هروح اعمل غرزة منزلقة. هنبتدي السطر معانا اهو في نفس المكان، اجيب اللون الجديد واقفل عقدة بداية واسحب الحلقة الجديدة من الحلقة الموجودة عندي على الابرة، لاني هبتدي من نفس المكان. فوق نفس الفراغ اللي احنا قفلنا فيه هبتدي ارتفع، بسم الله، 1 2 3 4، وهعتبرهم اول عمود ب2 لفة في المكان دوت، وبشتغل كمان معاهم في نفس الفراغ كمان 5 عمود ب2 لفة. يبقى كده 1 عشان المجموعة بتاعتي تكون 6. 1 2 3 4 5 6. اصبح فوق المكان اللي كانت طبعا عندي هنا فوق الزاوية اللي كنا بنجمع فيها 6 عمود ب2 لفة، اشتغلنا فوقيهم 6 عمود ب2 لفة. طيب مش هشتغل، يعني مش هشتغل سلاسل ما بين المكان ده والمكان اللي اروح اشتغل فيه. هنا هيقابلني من تحت ايه، ال3 عمود دول والسلسلة وال3 عمود دول، هسيبهم والف الخيط على الابرة واروح فوق السلسلتين هشتغل 3 عمود ب2 لفة، عفوا 6 عمود ب2 لفة، سلسلتين، 6 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. يبقى كده 1. وطبعا الفراغ دوت هنشتغل فيه حاجة فوق بس مش في السطر ده. 2 3 4 5 6. سلسلتين، 1 2، وتاني في نفس الفراغ هكون كمان 6 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ هو 1 2 3 4 5 6. احنا كده اشتغلنا فوق السلسلتين اللي في الزاوية ايه. ابتدينا منين يا بنات؟ ابتدينا من فوق غرزة الكلاستر اللي تحت دي، المكان اللي احنا قفلنا فيه بغرزة منزلقة. 4 سلسلة، 5 عمود ب2 لفة، ما اخدتش اي مسافات، سبت 3 عمود، سلسلة 3 عمود، ورحت فوق السلسلتين اشتغلت 6 عمود ب2 لفة، سلسلتين، 6 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ. هنا دلوقتي بسيب بردك ال3 عمود والسلسلة وال3 عمود، وهلف الخيط على الابرة مرتين واروح فين؟ فوق المكان اللي كنت بقفل فيه بغرزة منزلقة، هو هشتغل فيه 6 عمود ب2 لفة. وبعد كده بروح للمكان اللي فيه سلسلتين بشتغل 6 عمود، سلسلتين، 6 عمود، وارجع فوق المنزلقة هنا بشتغل 6 عمود بس، ارجع فوق الزاوية بشتغل 6 عمود، سلسلتين، 6 عمود، وهكذا لغاية ما بوصل الى نهاية السطر اللي معايا. هكمل وارجع لكم. رجعت لكم تاني في نهاية السطر زي ما احنا شايفين، بروح لرابع سلسلة ارتفاع ابتدينا بيها، 1 2 3 رقم 4، بقفل عندها بغرزة منزلقة.
سطر جديد بنبتدي نضيف لون جديد. هسحب الحلقة من الحلقة اللي عندي على الإبرة وارتفع سلسلة، وفي نفس الفراغ هشغل غرزة حشو. بنشغل غرزة الحشو ازاي؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة، بدخل الفراغ بتاعي بشتغل على كل الغرز اللي موجودة عندي غرزة حشو، بدخل الفراغ اللي عندي اسحب الخيط واخرج. يكون عندي على الإبرة حلقتين، هلف الخيط واخرج منهم كده 1 2 3 4 5 6. طيب اشتغلنا 6 غرزة حشو زي ما احنا شايفين. فاكرين السلسلة اللي احنا كنا سايبينها تحت اللي هي طبعا 3 عمود سلسلة 3 عمود؟ السلسلة اللي في المنتصف دي انا مش هشتغل في الفراغ ده اللي فوق المكان ده، هشتغل على السلسلة دي عمود بلفة ساقط. بلف الخيط، بنزل عند الفراغ اللي فوق السلسلة، ادخل ومن الخلف اسحب الخيط واخرج. معايا 3 حلقات على الابرة، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. بالشكل ده ضمينا المكان اللي احنا طبعا ايه تحت كنا بنسيبه زي ما احنا شايفين. هرجع على كل الأعمدة اللي تقابلني ال6، هشتغل على كل غرزة منهم غرزة حشو. ده 1 2 3 4 5 6. هنا هيقابلنا ايه؟ هيقابلنا سلسلتين هشتغل فوقيهم 3 غرزة حشو. 1 2 3. هرجع يقابلني 6 غرزة عمود ب2 لفة من تحت، اشتغل عليهم 6 حشو. 1 2 3 4 5 6. هيقابلنا الفراغ اللي هو طبعا كان عندي 3 عمود سلسلة 3 عمود اللي هو تحت الفراغ ده، هشتغل عليه عمود بلفة ساقط. بلف الخيط على الإبرة وبنزل عند السلسلة اللي في تحت دي، ادخل الف الخيط واسحبه من وراها كده. معايا على الإبرة 3 حلقات، هلف الخيط واخرج من حلقتين، يتبقوا 2، هلف الخيط واخرج من حلقتين. ارجع تاني على كل غرزة من الغرز دي بشتغل غرزة حشو، وارجع فوق السلسلة اللي تحت دي بشتغل غرزة عمود ساقط زي دي بالظبط، و6 حشو. هنا في المكان اللي فيه سلسلتين بشتغل فوقيه 3 غرزة حشو، وبكمل السطر او الراوند عندي زي ما احنا شايفين بنفس الطريقة. هكمل وارجع لكم نكمل اخر سطر مع بعض. رجعت لكم تاني في السطر الاخير معانا، هنشوف هنعمله مع بعض ازاي. هو تكون فكرته سهلة جدا وما فيهوش اي صعوبة. احنا بعد ما عملنا اخر عمود ساقط بروح فوق اول غرزة اشتغلتها، ادخل واقفل بغرزة منزلقة كده. انتهى السطر زي ما احنا شايفين بالشكل ده. فوق نفس الفراغ اللي انا واقفة عنده برتفع 1 2 3، وهعتبر نفسي اشتغلت غرزة عمود بلفة فوق الفراغ الاول. يعني ببتدي اروح بعد كده للفراغ التاني واشتغل. بشتغل فوق كل الغرز اللي هتقابلني غرزة عمود بلفة لغاية ما اوصل للغرزة اللي هي الحشو اللي في المنتصف هنا عندي في الزاوية. يعني دي واحدة رقم 2 بشتغل فوقيها 3 عمود بلفة، وارجع اشتغل على كل الغرز غرز عمود بلفة، وبعد كده في الغرزة اللي في المنتصف 3 عمود، وهكذا حتى طبعا نصل الى نهاية السطر اللي معايا. بشتغل في الغرزة رقم 2 لان اول واحدة اشتغلت فوقيها 3 سلاسل، بكمل عمود فوق كل غرزة حشو بتقابلني. المربع النهاردة انا بفضله جدا لبطاطين البيبي لانه مربع مغلق زي ما احنا شايفين، وبيكون حلو جدا في تدفئة، مش هيدخل اي هوا طبعا او تيار هوا للطفل. اشتغل عمود فوق كل غرزة لغاية ما اوصل للغرزة رقم 2 في الزاوية. كده وصلنا للغرزة الاولى من الزاوية. الغرزة رقم 2 هشتغل فيها 3 عمود بلفة. 1 تاني في نفس الفراغ، 2 تاني في نفس الفراغ او تالت في نفس الفراغ، 3. هرجع بعد كده اشتغل غرزة فوق كل غرزة تقابلني لغاية ما بوصل للغرزة رقم 2 من الزاوية اللي هي التالية ليها، وبكمل المربع بنفس الطريقة زي ما احنا شايفين بالشكل ده.
وفي نهاية السطر عندي بقفل في ثالث سلسلة ارتفاع بغرزة منزلقة. وبكده نكون وصلنا لنهاية الفيديو عندنا النهاردة، وكمان نكون وصلنا لنهاية فكرتنا. اتمنى ان هي تكون سهلة وبسيطة. فضلا ليس امرا، ما تنسوش لو عجبكم الفيديو تعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وكمان فعلوا زرار الجرس عشان يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.